بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، الحمد لله حمدا كثيرا. إخواني أخواتي الكرام، نتمنى راكم بخير إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله راكم تستفادوا من المعلومات اللي رانا نمدوها، والهدف من وراء هذه المحتويات أو وراء هذه المواضيع هو أي إنسان اللي ما يقدرش يمشي ويعمل استشارة قانونية عند محامي، اللي الناس اللي ما عندهاش، رانا ديما نكونوا معاكم ان شاء الله ونمدوكم بمعلومات حول القانون الهجرة والمهاجرين. نمدوكم دائما امور تكون لصالحكم ان شاء الله باذن الله. هذا هو ربي يقدرنا ويقدركم لفعل الخير. اخواننا الكرام، الحمد لله وفقني الله اليوم باش نفتح للمره الثانيه في نفس الاسبوع مجال الاتصالات تاعكم، الرسائل تاعكم، الاستفسارات تاعكم، وهذا شيء ايجابي، وان شاء الله باذن الله ديما نبقاو في تواصل كما هذا. واليوم رانا رايحين نشوفوا بعد ما شفنا الاجزاء الاولى حول تعديل القانون الهجره والمهاجرين اللي كان بتاريخ 10 سبتمبر 2018 تحت رقم 778 2018، وشفنا ثاني في الاجزاء الاولى القانون 2004 اللي كان تحت رقم 1248 اللي صدر في 24 اللي كان 24 نوفمبر 2004 وصدر في الجريده الرسميه يوم 25 نوفمبر 2004. شفنا في الجزء الاول او في الاجزاء الاولى لي دوكيمون اكزيجي، شفنا لي ديسبونس، ثاني لي روفي دونتري، الناس اللي الاسباب اللي ما يدخلوهاش ولا يمنعوها من دخول الاراضي الفرنسيه. اليوم رانا رايحين نشوفوا انواع لي تيتر سيجور. لي تيتر سيجور هما ماشي بطاقات الاقامه، هما اللي تتفرع منهم بطاقات الاقامه. اليوم رانا رايحين نشوفوا الاختلافات كما جاء في الارتيكل L311 1 جيسكو L311 8. نشوفوا جميع لي تيتر سيجور ابتداء من لو فيزا دو لونغ سيجور حتى لاخر نقطه. اخوانا الكرام، اي شخص اجنبي يحب يستقر بالاراضي الفرنسيه لازم له ان تيتر سيجور، ولازم يكون عايش بطريقه او وضعيه تكون اون سياسيون ريغوليير. اخي الكريم، اول شيء اللي لازم تعرفوا باللي لو تيتر سيجور يتفرع لاثنين، ماشي انواع، يتفرع لاثنين. تقدر تتحصل على لو تيتر سيجور من خارج الاراضي الفرنسيه عن طريق لي سيرفيس كونسولير اللي هي لو فيزا دي، ولا تتحصل على لو تيتر سيجور من طرف لا بريفكتور وبيان سور بريفكتور، وهذا بعد دخولك الى الاراضي الفرنسيه. المهم قبل ما نطرقوا وندخلوا صلب الموضوع نتحدثوا على نصائح وعلى ملاحظات. اول ملاحظه، اي انسان لازم يعرف باللي هادو لي تيتر سيجور اللي رانا رايحين نتحدثوا عليهم هما دي تيتر سيجور افيك ان بلان دغوا، حق كامل من حقك باش تاخذ هذا، الا باستثناءات تمناسي لوردر بيبليك هو تهديد النظام العام، ولا تكون خطر على النظام العام، تكون في لا بوليغامي تعدد الزوجات. هادو امور استثناءات اللي ما يخلوكش تتحصل على بطاقه الاقامه. اخي الكريم، لازم تعرف باللي il est important de se renseigner avant d'entreprendre les démarches. اول شيء قبل ما دير طلب بطاقه الاقامه لازم تمشي عند ناس مختصه في الميدان باش تتجنب الامور السلبيه وما تطيحش في الاخطاء. كاين ناس بزاف يطيحوا في الاخطاء ومن بعد يندموا، وراكم عارفين بلي القانون الجديد ما راش يسمح وما راش راه سي انكريديبل. المهم نبداو بالمده تاع لو تريتمون دو دوسي ولا دراسه الملف. كم هي المده؟ هي مده 4 اشهر. 4 اشهر، لكن في الاونه الاخيره راه تمتد اكثر من 4 اشهر. اي انسان يقدر يطلع على الملف نتاعو كما هضرنا في المواضيع السابقه باللي ياكتواليزي لو دوسي تاعو، سواء عن طريق الزوج اللي يكون عايش معاه، ولا اذا كان هو داير لو تيتر سيجور وبيان لا دوموند هذا هو يمشي لا بريفكتور وبيان يبعث ان ايميل يعاود يكونفيرمي اكن نيفو راه وصل الملف نتاعو. اخي الكريم، رانا رايحين نبداو نشوفوا بالاضافه للانواع هذه تاع لي تيتر سيجور، عندنا لو ريسيبيسي وعندنا لا بياس. لو ريسيبيسي كما جاء في الارتيكل L311 4 يقول لك باللي اي انسان يوضع الملف تاعو يتحصل على ريسيبيسي، لكن ماشي في جميع
لي بريفكتور جميع المحافظات ولا لي سو بريفكتور. هذا ثاني شفناه، ما كانش حاجه، ما كانش صراحه نقول لكم ما كانش حاجه ما تحدثش عليها. اخي الكريم، ريسيبيسي هذا تاع لا بروميير دوموند تاع اول طلب بطاقه الاقامه، اسكو نقدر نخرج به من الاراضي الفرنسيه؟ الجواب لا، الا باستثناء مشيت كان طلب انساني ولا كان لعامل انساني ولا كان شيء لازم عليا نوضع طلب لا بريفكتير باش يعطوني ان فيزا ولا يعطوني تصريح باش نخرج من الاراضي الفرنسيه بالاول ريسيبيسي اللي طلب ولا لاول طلب بطاقه الاقامه كما جاء في المرسوم 21/9/2009. لكن لو ريسيبيسي دو رونوفلومون اي انسان يقدر يخرج به، ما كان حتى مشكل مع البطاقه اللي تكون منتهيه الصلاحيه، ما كان حتى اشكال. ثاني شيء نمشوا لا بي اس اللي هي تصريح الاقامه المؤقت، سي لوتوريزاسيون بروفيزوار دي سيجور، وهذا التصريح يكون المده الصلاحيه تاعو مختلف من بريفكتور لسو بريفكتور، سواء يكون 3 موا او 6 موا او 4 موا، ليسونسيال ما يكونش اقل من 30 يوم. لما يمدوا لا بي اس يمدوه لي جون كي بارتيسيب او فولونتاريا، الناس اللي يديروا يمشوا مع الجمعيات كما كانت في الجزائر واحد الوقت التويزه، اللي هما الجمعيات هادو، الناس كيما الهلال الاحمر يجوا. عندنا ثاني بالنسبه لون بيرسون مالاد، انسان يعاني عنده مشكل صحي ولا عائله برفقه ولدها ولا ان دوموندير دازيل طالب اللجوء، هادو كاع عندهم الحقوق في لا بي اس ولا يمدوا لهم لا بي اس. اسكو لا بي اس لوتوريزاسيون بروفيزوار دي سيجور نقدر نخرج بها ونسافر بها ونمشي بها للمغرب وتونس والجزائر ومصر؟ نعم تقدر تخرج بها، الا او باستثناء طالب اللجوء. كاع الناس تخرج الا طالب اللجوء اللي ما يقدرش يخرج بلا بي اس. هذا شيء ثاني مهم. كاين اوتوريزاسيون بروفيزوار دو ترافاي اللي تحدثنا عليها، هو تصريح بالعمل الناس اللي تديه من عند لا ديريكت. القانون يقول كي يكون عندك لوتوريزاسيون بروفيزوار دو ترافاي يكون عندك الحق باش تتحصل على بطاقه الاقامه. لكن كاين واحد الاخ وواحد من ولايه في الاخ عليه راه تحصل على رخصه العمل من لا ديريكت، لكن ما ستقولوش على بطاقه الاقامه بعد طلبها. هذا مشكل او فوت. نروحوا مباشره لو برومي تيتر سيجور اللي هو لو فيزا دو لونغ سيجور ولا فالون تيتر سيجور. اي شخص متزوج بشخص حامل الجنسيه الفرنسيه كونجوا دو فرونسي يمشي قبل ما يدخل الاراضي الفرنسيه، نتحدث على الناس اللي خارج فرنسا، يدير طلب فيزا تيب دي، طلب فيزا تيب دي، فيزا دو لونغ سيجور، commerçant, étudiant, salarié, stagiaire ETC, visiteur, ainsi de suite. هنا كيدير ويتحصل على لو فيزا، من يدخل الاراضي الفرنسيه يلزم عليه يدير لا فاليداسيون دون لي 3 موا كي سويف عند لوفي، سيرتو الجزائريين تكون التوانسه والمغاربه ما عندهم لوفي في الدول تاعهم ولا في البلدان تاعهم. وكاينه حاجه واحده اخرى، لو فيزا دو لونغ سيجور فالون تيتر سيجور عندها لي ميم دروا كان تيتر سيجور، سواء ايتيديون ولا زوج فرنسي او مستثمر او شرشر اي انسان. نشوفوا ان اوتر تيتر سيجور اللي هو تيتر سيجور طومبورير، اللي مده الصلاحيه تاع بطاقه الاقامه تاعو هي عام، يتحصل عليها الطالب كونجوا دو فرونسي، كوميرسون، شيرشير، انسينيون، سالاريي، ستاجير اي تي سي، ارتيست، انسي دو سويت. نشوفوا ان اوتر تيتر سيجور اللي تحدثنا عليه بالتفصيل الممل العام الماضي، وهي بطاقه مستحدثه مؤخرا في 2016، وهي داروها لهدف لتجنب الاكتظاظ في لي بريفكتور سو بريفكتور، وهي لا كارت سيجور او بيان هي لو تيتر سيجور بلوريانيال، مده الصلاحيه تاعها 4 سنوات. الجزائريين غير معنيين، لكن كاين اللي توشاتهم وكاين اللي توشاتهم وكاين اللي معنيين بها التوانسه والمغاربه الفلسطينيين السوريين المصريين. نروحوا نشوفوا ان اوتر تيتر سيجور واللي هو لا كارت ريزيدونس. الجزائريين عندهم سيرتيفيكات ريزيدونس سواء تاع العام ولا تاع 10 سنوات، اما لي زوتر كوميونيتي الشعوب العربيه الاخرى
اللي نتحدثوا عليها واللي ديما نمدوا لها افادات، عندهم لا كارت ريزيدونس سواء تاع العام ولا العشر سنوات اوتوريزي او ترافاي. بالنسبه لو ديرني تيتر سيجور هو لا كارت دو روتريتي، هي بطاقه الاقامه صالحه لمده 10 سنوات. هذه البطاقه يمدوها للناس اللي روتريتي متقاعدين. ان شاء الله باذن الله راكم شفتوا لارتيكل 311 1 جوسكو 8 وراكم ديتوا معلومات اضافيه، وراك عرفت يا اخي الكريم واش هي حقوقك، كيفاش تخرج سوا ولا ما تخرج. المهم ان شاء الله باذن الله نكونوا ديما سند لبعضنا بعض اضافات جديده، وان شاء الله باذن الله رانا نتلاقاو في المواضيع القادمه. دمتم اوفياء، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.